السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كما كتشوفوا هنايا عندنا واحد الخدمة جديده، هذه غير سلطة رقيقه كتجي في القدام، يا اما ديال الجلابه ولا ديال شي تحتيه كقفيطين خفيف او لا. المهم حنا كنديروها في القدام، كتجي في القدام فيها جوج ديال العوينات اولا جوج ديال الغرزات كما كتشوفوا معنا هنايا. بحال غادي نبداو من الاول، غير انايا بديت هو الاول عاد جيت نصور. ملي كنكونوا نازلين راه البديه ديال الراندا راه كاين عندي في القناه، ترجعوا للفيديوهات الاولين غادي تشوفوا كيفاش كنبداو الخدمة simple، يعني اللي ما فيها لا كوزه لا عوينات لا والو، غير راندا simple. هادي ملي كنكونوا جايين من الفوق كنديروا الخيط داير لعندنا وكنخرجوا البره من الوسط كما كتشوفوا، وملي كنكونوا طالعين من الجهة التحتانيه كنديروا الخيط داير للفوق وكنخرجوا من الوسط البرة كما كتشوفوا. الطريقة راها سهله، ما فيهاش شي حاجة اللي هي كثيره، راه كلشي واضح، خصكم غير تردوا البال للفيديو وتركزوا وصافي، راه ماشي شي حاجة كثيرة. نبقاو غاديين غير بشوية. نتوما كما كتشوفوا راه ما مساعدنيش التصوير. ها هو ملي كنكونوا جايين حنايا من الفوق راه كندوروا الخيط كيكون من عندنا داير، ملي كنكونوا جايين من الفوق كيكون داير لتحت والعكس. هاهي شفتوها راه كتبان ساهله، كتجي خفيفة وزوينه. بالنسبة للبنات اللي كيبغيو يديروا بحال هكا الجلبات في الصيف يلبسوهم، ودابا جاي العيد دغيا ديرها ساهله، تخدميها في يومين ولا 3 ايام دغيا، تخدميها غير في يومين كاع، تخدميها وديري لها دريس ساهل دغيا. داك الدريس ديال الهرم صغير اولا ديال واحد راه كلهم كاينين عندي في القناة. رجعوا غير الفيديوهات، دخلوا للقناة رجعوا للفيديوهات، راه غادي غير من العنوان راه غتعرفوا اشنو بغيتو، غتقراو غير العناوين راه باينين. شتي ملي كنكونوا جايين من الفوق كدور الخيط لعندك، كوني جاية من التحت كدور الخيط لعندك، وملي تكوني جاية من الفوق كدوري الخيط للجهة الاخرى للفوق. شتي وكتدخلوا البرا من وسط منه صافي. كنخدموا غير جوج ديال الغريزات ساهلين. نتوما كما كتشوفوا الخدمة راه كتطلع زوينة، ما تحقروهاش راه كتجي زوينة. ديروا في هذا راه قفيطين، هذا اللي كتشوفوا راه قفيطين ديال جوهره، عرفتي جا زوين. غنتوما تشوفوه في الاخر كيفاش غادي يجي، راه فاش كملوا وهذا وكملتو فينيتو كله، نتوما تشوفوه في الاخر ديال الفيديو راه صورتو حتى هوايا، غتشوفوه كيفاش جا، راه جا زوين ما شاء الله. ومني كتطرز عاوتاني كتولي حاجة اخرى. هنا الطرز كما كتشوفوا كنديروا الخيط من التحت كنعقدوه نتقفوه مزيان ونرجعوا نحسبوا ثلاثة ديال الغريزات ونهبطوا كنديروا بحال الدروج، ونقصوا الغرزه اللي نقصنا الفوق كنزيدوها لتحت وكنديروا بحال الدريجات 3. شتيها كيجيو ساهلين. هنا راه كنديروا واخا عندنا حنا غير جوج ديال الغرزات كيجونا 4 ديال الخطوطه، كيجونا 4 ديال الخطوطه. المهم بين كل وحده وحده كنحسبوا 8 ديال الغريزات، عاد كنديروا عاوتاني 3، كنديروا 3 ونعاوتاني نجيو وحده نقزوا وحده، نهبطوا بوحده ونديروا 3، نزيدوا وحده لتحت، نعاودوا نهبطوا عاوتاني بوحده ونديروا 3، وفي الرابعة حتى هي نهبطوا بوحده. هنا راه كنحسب لكم يعني 8 وكنعاودوا نديروا 3، كنحسبوا 8 عاد كن نخرجوا البرا. انا كندير 11، كندير 11 وكنقص منها 3. نتوما ديروا غير 8 وديروا 3 ديال الدريجات، 3 ديال هذوك الغريزات ديال العوينات راه كيبانوا تمايا باينين بحال الضريبات كيكونوا. ديروا 3 كما قلت لكم، وهبطوا بدريجه وحده، وديروا 3 وهبطوا بدرجة وحده، كيجوا بحال الدريجات، وحده تحت من وحده تحت من وحده، كيجوا هكا مايلين، كيجوا زوينين ما شاء الله، لا قوة الله اكبر، كيجوا زوينين فنين وحلوين، رقيقه الخدمة وخفيفة، كتجي ساهله simple. غير جربوها صدقوني والله حتى كتجي زوينة وسهله. والمبتدئات بالنسبة واخا كاع ما تكونيش خدمتي الراندا عمرك، ساهله دغيا تخدميها. هانتوما كما كتشوفوا هي كي جات، راه جات زوينة، كتجي بحال سنينات فنين كيجيو. هنايا كما كتشوفوا هذا راه rose fuchsia، واخا كيبان لكم هنا بحال احمر، وحيت غير الكاميرا ما عطياش اللون حقه، rose fuchsia وفيه هذاك اللون بحال الذهبي، فيه هذاك اللون بحال الذهبي طرزتو به، شتي جا زوين. تقدروا نتوما كاع تصغروا المسافة، ماشي بالضرورة ديروا نفس المسافة، تقدروا غير تصغروها. المهم انتما كما كتشوفوا القفطان هو طلع زوين ما شاء الله، الله يبارك. المهم خليت لكم الراحة، تلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، مع السلامة.